بداية من 11 إلى 13 جويليا ليالي الضحك، وهي مواصلة لباقي الليالي الاحتفاء بموسم الاصطياف. وتضم هذه الليالي كوكبة من الفنانين المحليين وخارج الولاية. والحمد لله تحقق الحلم تاعنا أن درنا أيام. هذه الطبعة الأولى إن شاء الله راهي تبان ناجحة الحمد لله يا ربي. جانا ال public، عندنا جمهور دواق وعائلات غليزانية مشكورين ومرحبا بهم. فنانين خارج الولاية والفنانين المحليين، وهذا لإثراء الساحة الثقافية في ولاية غليزان. الحمد لله يعني كان تجاوب، العائلات خرجوا فرحانين وحنا رانا جد سعداء. السكاتش يعني يكون في إن شاء الله بربي يكون فرح الجمهور، وإن شاء الله بربي ما تكونش أول مرة واخر مرة. جمهور اللي راهو يعني بعيد عليه كل امكانيات كبيرة يعني على البحر وكذا، وكان اللي ما يقدرش يروح لظروف خاصة. اليوم جينا احنا لهنا باش نروحوا عليهم، نضحكوهم، نبدلوا لهم شوية جو، يخرجوا من هذاك الضغط تاع الكوزينة تاع الدار تاع الخدمة. ان شاء الله نكونوا حسن الظن.